نعم نجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها. اختلفوا في معنى الآية، فقال بعضهم: هذه الآية مدنية. قال الكلبي: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة كره اليهود مقامه بالمدينة حسدا منهم، فأتوه وقالوا: يا أبا القاسم، لقد علمت ما هذه بأرض الأنبياء، فإن أرض الأنبياء الشام، وهي الأرض المقدسة، وكان بها إبراهيم والأنبياء عليهم الصلاة والسلام، فإن كنت نبيا مثلهم فأت الشام، وإنما يمنعك من الخروج إليها مخافتك الروم، وإن الله سيمنعك من الروم إن كنت رسوله. فعسكر النبي صلى الله عليه وسلم على 3 أميال من المدينة، وفي رواية إلى ذي الحليفة، حتى يجتمع إليه أصحابه ويخرج، فأنزل الله هذه الآية: والأرض ها هنا هي المدينة. وقال مجاهد وقتادة: الأرض أرض مكة، والآية مكية، هم المشركون أن يخرجوه منها فكفهم الله عنه حتى أمره بالهجرة فخرج بنفسه. وهذا أليق بالآية، لأن ما قبلها خبر عن أهل مكة والسورة مكية. وقيل هم الكفار كلهم أرادوا أن يستفزوه من أرض العرب باجتماعهم وتظاهرهم عليه، فمنع الله عز وجل رسوله صلى الله عليه وسلم، ولم ينالوا منه ما أملوا، والاستفزاز هو الإزعاج بسرعة. وإذا لا يلبثون خلافك أي بعدك. وقرأ ابن عامر وحمزة والكسائي وحفص ويعقوب خلافك، اعتبارا بقوله تعالى: فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله، ومعناهما واحد: إلا قليلا أي يعني لا. إذن القراءة التي يقرأها البغوي رحمه الله خلفك، إنه قال وقرأ إيه، يعني هي قراءتنا خلافك، هي التي يقرأها ابن عامر وحمزة والكسائي وحفص ويعقوب. نعم. إلا قليلا أي لا يلبثون بعدك إلا قليلا حتى يهلكوا. فعلى هذا القول الأول مدة حياتهم، وعلى الثاني ما بين خروج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة إلى أن قتلوا ببدر. قوله عز وجل: سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، أي كسنتنا، فانتصب بحذف الكاف. وسنة الله في الرسل إذا كذبتهم الأمم ألا يعذبهم ما دام نبيهم بين أظهرهم، فإذا خرج نبيهم من بين أظهرهم عذبهم. ولا تجد لسنتنا تحويلا أي تبديلا. قوله أقم الصلاة لدلوك الشمس، اختلفوا في الدلوك، وهو عن عبد الله بن مسعود أنه قال: الدلوك هو الغروب، وهو قول إبراهيم النخعي ومقاتل بن حيان والضحاك والسدي. وقال ابن عباس وابن عمر وجابر:
هو زوال الشمس، وهو قول عطاء وقتادة ومجاهد والحسن وأكثر التابعين. ومعنى اللفظ يجمعهما، لأن أصل الدلوك الميل، والشمس تميل إذا زالت وإذا غربت، والحمل على الزوال أولى القولين لكثرة القائلين به، ولأن إذا حملناه عليه كانت الآية جامعة لمواقيت الصلاة كلها، فدلوك الشمس يتناول صلاة الظهر والعصر، وإلى غسق الليل يتناول المغرب والعشاء، وقرآن الفجر هو صلاة الصبح. قوله عز وجل إلى غسق الليل أي ظهور ظلمته. وقال ابن عباس بدو الليل، وقال قتادة وقت صلاة المغرب، وقال مجاهد غروب الشمس. وقرآن الفجر يعني صلاة الفجر، سمى صلاة الفجر قرآنا لأنها لا تجوز إلا بقرآن. وانتصاب القرآن من وجهين، أحدهما أنه عطف على الصلاة، أي وأقم قرآن الفجر، قاله الفراء. وقال أهل البصرة على الإغراء، أي وعليك قرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا، أي يشهده ملائكة الليل وملائكة النهار. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أنبأنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبو اليمان أنبأنا شعيب عن الزهري أخبرنا سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تفضل صلاة الجميع على صلاة أحدكم وحده ب25 جزءا، وتجتمع ملائكة الليل وملائكة النهار في صلاة الفجر. ثم يقول أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم إن قرآن الفجر كان مشهودا. قوله تعالى: ومن الليل فتهجد به، أي قم بعد نومك، والتهجد لا يكون إلا بعد النوم، يقال تهجد إذا قام بعدما نام، وهجد إذا نام. والمراد من الآية قيام الليل للصلاة، وكانت صلاة الليل فريضة على النبي صلى الله عليه وسلم في الابتداء وعلى الأمة، لقوله تعالى: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. ثم نزل التخفيف فصار الوجوب منسوخا في حق الأمة بالصلوات الخمس، وبقي الاستحباب. قال الله تعالى: فاقرأوا ما تيسر منه، وبقي الوجوب في حق النبي صلى الله عليه وسلم. روي عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: 3 هن علي فريضة وهن سنة لكم: الوتر والسواك وقيام الليل. قوله عز وجل: نافلة لك، أي زيادة لك، يريد فضيلة زائدة على سائر الفرائض فرضها الله عليك. وذهب قوم إلى أن الوجوب صار منسوخا في حقه كما في حق الأمة، فصارت نافلة، وهو قول مجاهد وقتادة، لأن الله تعالى قال: نافلة لك، ولم يقل عليك. فإن قيل فما معنى التخصيص وهي زيادة في حق كافة المسلمين كما في حقه صلى الله عليه وسلم؟ قيل التخصيص من حيث إن نوافل العباد كفارة لذنوبهم، والنبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فكانت نوافله لا تعمل في كفارة الذنوب، فتبقى له زيادة في رفع الدرجات. بدون سند، قرب سند. حدثنا قتيبة وبشر بن معاذ قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن عن المغيرة بن شعبة قال قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه، فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة، فتوسدت عتبته أو فسطاطه، فقام فصلى ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين، ثم صلى ركعتين دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر، فذلك 13 ركعة. عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها: كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان؟ فقالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة،
يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 3. قالت عائشة: فقلت: يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ فقال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى الفجر 11 ركعة، يسلم من كل ركعتين ثم يوتر بواحدة، فيسجد السجدة قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه، فإذا سكت المؤذن من أذان الفجر وتبين له الفجر قام فركع ركعتين خفيفتين، ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للإقامة فيخرج، وبعضهم يزيد على بعض. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما كنا نشاء أن نرى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل مصليا إلا رأيناه، ولا نشاء أن نراه نائما إلا رأيناه. وقال: كان يصوم من الشهر حتى نقول لا يفطر منه شيئا، ويفطر حتى نقول لا يصوم منه شيئا. نعم. كمل. قوله عز وجل: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. عسى من الله تعالى واجب، لأنه لا يدع أن يعطي عباده أو يفعل بهم ما أطمعهم فيه. والمقام المحمود هو مقام الشفاعة لأمته، لأنه يحمده فيه الأولون والآخرون. عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا ينبغي أن تكون إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو. فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة. عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل نبي دعوة مستجابة، وإني اختبأت دعوتي للشفاعة لأمتي، وهي نائلة منكم إن شاء الله من مات لا يشرك بالله شيئا. حدثنا قتادة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يحبس المؤمنون يوم القيامة حتى يهتموا بذلك، فيقولون: لو استشفعنا إلى ربنا فيريحنا من مكاننا، فيأتون آدم فيقولون: أنت آدم أبو الناس، خلقك الله بيده وأسكنك جنته وأسجد لك ملائكته وعلمك أسماء كل شيء، اشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا. فيقول: لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب وأكله من الشجرة وقد نهي عنها، ولكن ائتوا نوحا أول نبي بعثه الله إلى أهل الأرض، فيأتون نوحا فيقولون: لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب سؤاله ربه بغير علم، ولكن ائتوا إبراهيم خليل الرحمن، قال: فيأتون إبراهيم فيقول: لست هناكم، ويذكر ثلاث كذبات كذبهن، ولكن ائتوا موسى عبدا آتاه الله التوراة وكلمه وقربه نجيا، قال: فيأتون موسى فيقول: إني لست هناكم، ويذكر خطيئته التي أصاب بقتل النفس، ولكن ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وروح الله وكلمته، فيأتون عيسى فيقول: لست هناكم، ولكن ائتوا محمدا عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، قال: فيأتون فأستأذن على ربي في داره، فيؤذن لي عليه، فإذا رأيته وقعت ساجدا، فيدعني ما شاء الله أن يدعني، ثم يقول: ارفع رأسك يا محمد، وقل تسمع، واشفع تشفع، وسل تعطى. قال:
فأرفع رأسي فأثني على ربي بثناء وتحميد يعلمني ثم أشفع فيحد لي حدا فيحد لي حدا فأخرج فأدخلهم الجنة. حسبك الآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولن تجد لسنتنا تحويلا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الاستفزاز هنا هو استفعال من فز، وهو حمل الإنسان على فعل يرغبه المستفز. قال الشاعر: يطيع سفيه القوم إذ يستفزه ويعصي حكيما شيبته الهراهر أو الهراهر أو الهزاهز. وهو هنا حمل الرسول صلى الله عليه وسلم على الخروج من مكة. والتعريف في قول الله عز وجل الأرض، تعريفها لأنها معهودة وهي أرض مكة، أي من أرضك التي أنت فيها وهي مكة. وقد اختلف المفسرون رحمهم الله في المستفزون هنا من هم، على قولين. الأول أنهم يهود المدينة، قاله البيهقي عن الحاكم عن الأصم عن عبد الجبار العطاردي عن يونس بن بكير عن عبد الحميد بن بهرام عن شارب بن حوشب عن عبد الرحمن بن غام أن اليهود أتوا الرسول صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا أبا القاسم إن كنت صادقا أنك نبي فالحق بالشام، فإن الشام أرض المحشر وأرض الأنبياء. فصدق ما قالوا فغزا غزوة تبوك لا يريد إلا الشام. فلما بلغ تبوك أنزل الله عليه آيات من سورة بني إسرائيل بعدما ختمت السورة: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، إلى قوله تحويلا. فأمره الله بالرجوع إلى المدينة وقال: فيها محياك ومماتك ومنها تبعث. وهذا القول ضعيف جدا، لأن السورة مكية، بل هي من أوائل ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما جاء في البخاري عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: بني إسرائيل، يعني سورة بني إسرائيل والكهف ومريم وطه والأنبياء هن من العتاق الأول وهن من تلادي. يعني من العتاق الأول يعني من السورة المتقدمة في النزول، يعني وهو من أوائل ما حفظهن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. فسورة بني إسرائيل التي سورة الإسراء وعناها ابن مسعود رضي الله عنه بقول بني إسرائيل هي من أوائل ما نزل في مكة. وغزوة تبوك في آخر حياة النبي صلى الله عليه وسلم. إيش؟ تلاد. التلاد هو الإرث. المال ينقسم إلى طريف وتالد. الطريف هو ما يحصله الإنسان من الكسب، والتالد هو ما يرثه من آبائه. فالموروث قديم ولا جديد؟ قديم. فهذا معنى تلادي، يعني أنها قديمة أو ورثتها قديما. فالتلاد يعبر عنه في اللغة بالقديم أو الموروث. والطريف هو الذي يحصل عليه الإنسان من كسبه، كما قال عنترة: من طريف وتالد. قال في الشعر في المعلقة: من طريف وتالد أو كذا. وقد أشار إلى ضعف هذا القول. يعني أي قول؟ أن اليهود الذين قالوا اذهب إلى أرض المحشر. أشار إلى ضعف هذا القول الإمام الحافظ بن كثير رحمه الله
بقوله وفي هذا الإسناد نظر الذي ذكرناه وسقناه، والأظهر أن هذا ليس بصحيح، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لم يغزو تبوك عن قول اليهود، إنما غزا هذا امتثالا لقول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، وقوله تعالى قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وغزاها أيضا ليقتص وينتقم ممن قتل أهل مؤتة من أصحابه رضي الله عنهم. القول الثاني في من استفز النبي صلى الله عليه وسلم في قوله وإن كادوا ليستفزونك، أنهم المشركون أهل مكة هموا بإخراج الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة، فأمره الله بالخروج وأنزل هذه الآية إخبارا عما هموا به. وقد بين الله في هذه الآية سنته في أنبيائه عليه ورسله عليهم الصلاة والسلام، أن العذاب يقع على أقوامهم إذا أخرجوهم، كما قال تعالى سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. وقد أخرجت قريش رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما في قوله تعالى وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. وكما صح من قول النبي صلى الله عليه وسلم أنه من حديث عبد الله بن عدي بن الحمراء أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول وهو واقف بالحزورة في سوق مكة والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله. ماذا يقصد؟ مكة. ولولا أني أخرجت منك ما خرجت، رواه أحمد وابن ماجه والترمذي وصححه. فكيف لم يقع عليهم العذاب مباشرة؟ هنا سؤال، كيف لم يقع عليهم العذاب وقد أخبر الله عز وجل أنهم أخرجوا نبيه من قريتك التي أخرجتك؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم هنا ولولا أن قومي أخرجوني منك ما خرجت. فالجواب والله أعلم أنه لما استأذن ملك الجبال رسول الله صلى الله عليه وسلم في أن يطبق على قريش أخشبين وهما جبلان في مكة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا، كما صح الخبر عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم هل أتى عليك يوم كان أشد من يوم أحد؟ فقال لقد لقيت من قومك، يعني من الأذى، وكان أشد ما لقيت منهم يوم العقبة إذ عرضت نفسي على ابن عبد ياليل ابن عبد كلال فلم يجبني إلى ما أردت، فانطلقت وأنا مهموم على وجهي فلم أستفق إلا وأنا بقرن الثعالب، فرفعت رأسي فإذا بسحابة قد أضلتني، فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام فناداني فقال يا محمد إن الله عز وجل قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد بعث الله ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. قال فناداني ملك الجبال فسلم علي ثم قال يا محمد إن الله عز وجل قد سمع قول قومك لك وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربك إليك لتأمرني أمرك وبما شئت، إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. واختار الله جل في علاه لنبيه صلى الله عليه وسلم ألا يخرجه قومه قسرا، يعني ما أخرجوه طردا وقسرا، وإنما هو الذي يخرج منها بأمر الله عز وجل وإذنه، فخرج في هجرته صلى الله عليه وسلم متخفيا عنهم، ولو أنهم هم الذين أخرجوه لما تخفى عنهم. وجاز إضافة الإخراج في قوله قريتك التي أخرجتك، وقول النبي صلى الله عليه وسلم لولا أن قومي أخرجوني منك ما خرجت، جاز إضافة الإخراج إليهم لأنهم ألجأوه إلى ذلك، فخروجه من مكة صلى الله عليه وسلم بسببهم. لذا قال قتادة في هذه الآية هم أهل مكة الذين يعني قال الله عز وجل فيهم وإن كادوا ليستفزونك.
قال هم أهل مكة، قال هم أهل مكة بإخراجه من مكة، هم فقط، ولو فعلوا ذلك ما أنظروا، ولكن الله كفهم عن إخراجه حتى أمره بالخروج، ولقلما مع ذلك لبثوا بعد خروج نبي الله صلى الله عليه وسلم من مكة حتى بعث الله عليهم القتل يوم بدر. وجاء أيضا عن مجاهد قوله: لو أخرجت قريش محمدا صلى الله عليه وسلم لعذبوا بذلك. فلما كان إخراج قريش النبي صلى الله عليه وسلم من مكة ليس قصرا وإما إلجاء وإنما بالإلجاء، أخر عذابهم حتى وقعت بدر، ولم يكن بينها وبين الهجرة إلا قليلا، كما قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله في هذه الآية: وقيل نزلت في كفار قريش هموا بإخراج الرسول صلى الله عليه وسلم من بين أظهرهم، فتوعدهم الله بهذه الآية وأنهم لو أخرجوه لما لبثوا بعده بمكة إلا يسيرا. وكذلك وقع، فإنه لم يكن بعد هجرته من بين أظهرهم بعدما اشتد أذاهم له إلا سنة ونصف، حتى جمعهم الله وإياه ببدر على غير ميعاد، فأمكنه منهم وسلطه عليهم وأظفره بهم، فقتل أشرافهم وسبى سراتهم. ولهذا قال: سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا، أي هكذا عادتنا في الذين كفروا برسلنا وآذوهم، يخرج الرسول من بين أظهرهم ويأتيهم العذاب. ولولا أنه عليه الصلاة والسلام رسول الرحمة لجاءهم من النقم في الدنيا ما لا قبل لهم ما لا قبل لأحد به. ولهذا قال تعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. انتهى كلامه رحمه الله. وهذا يتوافق مع ما كررناه كثيرا في هذا الدرس من أنه اقتضت حكمة الرب سبحانه وتعالى أن يكون العذاب الذي يوقعه الله على الكفار من موسى عليه السلام وقوم موسى عليه السلام إلى نبينا صلى الله عليه وسلم إنما يقع بأيدي المؤمنين، كما قال تعالى: ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. سبق معنا في هذا الدرس أن ذكرنا أن الله عز وجل اقتضت حكمته أن يكون العذاب الذي يوقع على الكفار بأيدي المؤمنين من بعد موسى، لأن الله شرع الجهاد ولم يشرعه قبل موسى. وهذا يؤيده قول الله عز وجل: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. فهذه الكتب الثلاثة فيها القتال ومشروعية القتال والجهاد في سبيل الله. فكان العذاب الذي الله عز وجل أو منعه أن ينزل من السماء وإنما يقع بأيدي المؤمنين في الجهاد في سبيل الله. وقال تعالى في هذا الشأن: قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إن معكم متربصون. لذا كان العذاب الذي توعدهم الله عز وجل به بقوله: وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا وقع بأيدي المؤمنين في بدر، كما سبق من كلام الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله. وقوله: وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا، اللبث الاستقرار في المكان، أي لا يستقرون في مكة بل يخرجون منها إما بالهلاك وإما بالتشديد. وقوله خلافك يعني بعدك، يعني لا يستمرون في بقائهم في مكة كما هم يريدون ويرغبون، بل إن الله عز وجل سوف يوقع بهم المثلات كما قال: خلافك بعدك، كما قال الشاعر: عقب الرذاذ خلافها فكأنما بسط الشواطب بينهن حصيرا، يعني خلافها بعدها. وقرأ ابن عامر وحمزة والكسائي وحفص وخلف خلافك، التي هي قراءتنا وهي لغة في خلف، يعني وراء قراءة خلف وخلاف. والسنة
في قول الله عز وجل سنة من أرسلنا قبلك من رسلنا. السنة هنا العادة والسيرة التي يلتزمها صاحبها، ومعنى الآية الإخبار أن سنة الله تعالى في الأمم الخالية وعادته أنها إذا أخرجت نبيها من بين أظهرها نالها العذاب واستأصلها الهلاك، فلم تلبث بعده إلا قليلا. والناصب لسنة في قوله سنة المفعولية المطلقة، أي سنناها سنة، أو نصبت على نزع الخافض يعني كسنة من أرسلنا من قبلك من رسلنا. وقوله تحويلا، التحويل هو تغيير الحال وتبديله. ثم قال الله عز وجل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. يأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم بإقامة الصلاة، والأمر أمر له ولأمته، والصلاة فيها الروح والطمأنينة، إذ هي مناجاة بين العبد وربه، كما جاء في الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان أحدكم في الصلاة فإنه يناجي ربه. الله أكبر، هذا مقام عظيم، يناجي ربه، فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه ولكن عن شماله تحت قدمه. وجاء أمر الله نبيه صلى الله عليه وسلم بها في هذا السياق ليشعر أن في الصلاة أعظم عون من الله لنبيه والمؤمنين في مواجهة الكافرين المعاندين، كما قال تعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وهذه الآية أجمع المفسرون على أنها في مواقيت الصلاة، يعني تبين مواقيت الصلاة. فالصلاة جعلها الله عز وجل جعل الله لها مواقيت محددة، كما قال تعالى إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وفي هذه الآية بين الله عز وجل مواقيت الصلاة. فدلوك الشمس هنا ذكر المفسرون فيه أقوالا، فقال بعضهم إن الدلوك هو الغروب، دلوك الشمس غروبها، وهذا مروي عن ابن مسعود ومجاهد. والقول الثاني الدلوك هو الزوال من كبد السماء، لأن الشمس تشرق ثم تجري وتستمر في جريانها حتى تبلغ منتصف وكبد السماء ثم تكون عمودية فلا يصير لشيء ظل، ثم تزول فيعود الفيء من مكان إلى آخر. هذا هو الزوال، الدلوك هو الزوال من كبد الشمس من كبد السماء، وهو قول الأكثرين مروي عن ابن عباس ونافع وابن عمر، وأيضا قال به الإمام مالك، وأيضا مروي عن الزهري وعن ابن عمر، وقال به أكثر المفسرين، واختاره ابن جرير واستشهد عليه بما جاء عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال دعوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن شاء من أصحابه فطعموا عندي، ثم خرجوا حين زالت الشمس، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فقال اخرج يا أبا بكر، فهذا حين دلكت الشمس يعني زالت. والراجح من القولين، ما القولان؟ الغروب أو الزوال، أحسنتم. الراجح هو ايش؟ الزوال، لأن الدلوك يطلق في اللغة على الميل، دلكت يعني مالت. فزوال الشمس بعد أن كانت عمودية في السماء هذا ميل، مالت إلى ايش؟ إلى جهة الغروب. والغروب أيضا ميلها وسقوطها نحو المغرب، لكن المقصود هنا هو الزوال كما قال الإمام البغوي رحمه الله. فحمله على الزوال هو الأرجح حتى يدل على ايش؟ على وقتي الظهر والعصر،
كما هو قول جماهير أهل العلم، فإن دلوك الشمس يدل على وقتين: وقت الظهر ويبدأ من زوال الشمس، ثم أيضا يتصل به العصر، ولذلك يجمع بين صلاتي الظهر والعصر جمع تقديم أو جمع تأخير. ثم إذا انتهى وقت الظهر دخل وقت العصر مباشرة. وقوله إلى غسق الليل، غسق الليل أول الليل حتى يعني تشتد الظلمة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: غسق الليل بدءه. وأيضا روي عن ابن عباس أنه سئل عن الغسق قال: دخول الليل بظلمته. وأنشد قول زهير بن أبي سلمى: ظلت تجود يداها وهي لاهية حتى إذا جنح الإظلام والغسق. وقال النضر بن شميل: غسق الليل دخول أوله، كما قال الشاعر: إن هذا الليل قد غسق واشتكيت الهم والأرق. وغسق الليل يدل على إيش؟ على وقتي المغرب والعشاء، فأول الليل المغرب ثم بعده العشاء، وإذا خرج وقت المغرب دخل وقت العشاء، ولذلك صح الجمع بين المغرب والعشاء جمع تقديم أو جمع تأخير، ولا يصح أن يجمع بين العشاء والفجر أو بين الفجر والظهر، لأن بينهما فاصل. ثم أفرد وقت الفجر فقال تعالى: وقرآن الفجر. هذا المقصود به صلاة الفجر، وخصه بالقراءة دون غيره لأمرين: الأول أن القلب يجتمع في صلاة الفجر، ولم يكن قد تشتت بأمور الدنيا وملهياتها، خرج من نومه وقام من نومه استجابة لربه، ووقف بين يدي الله يناجيه ويسمع كلامه سبحانه. فشرع في هذه الصلاة قراءة الفجر وإطالتها، لأن صلاة الفجر تكون يعني بعد النوم والراحة. الثاني مشروعية إطالة القراءة فيها، كما هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم، إذا كانت أقل الصلوات عدد ركعات لكنها أطول الصلاة قراءة. قال ابن القيم رحمه الله: وكان يقرأ في الفجر بنحو 60 إلى 100، 60 آية إلى 100. أين الأئمة الذين يقرؤون من 60 إلى 100؟ وقال رحمه الله: وأجمع الفقهاء أن السنة في صلاة الفجر أن يقرأ بطوال المفصل، وطوال المفصل كما ذكر العلماء من سورة قاف حتى المرسلات، وقيل غير ذلك، وقيل إلى سبح، ولكن يعني القول أنها من قاف إلى المرسلات. وروى مسلم عن عبد الله بن السائب قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الصبح بمكة فاستفتح سورة المؤمنين، يعني سورة المؤمنون، حتى جاء ذكر موسى وهارون أو ذكر عيسى، فأدركت النبي صلى الله عليه وسلم سعلة، يعني كح، وفي أصابه سعال وكح صلى الله عليه وسلم فركع. وهذا الموقف من سورة المؤمنون يعني 3 أوجه، يعني شوف يقرأ في سورة المؤمنين حتى يبلغ وش الآية يا عبد المجيد؟ ولقد آتينا موسى الكتاب لا وجعلنا ابن مريم وأمه آية. هذه الموضع من سورة المؤمنون يعني 3 أوجه ونصف، نحو حول 50 آية، حول 50 آية يقرأ وكأنه لم يركع حتى إيش؟ أصابه السعال والكحة. فهذا هو السنة في إطالة صلاة قراءة الفجر. وفي مسند أحمد وسنن النسائي عن عبد الله بن عمر قال: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليأمرنا بالتخفيف، وإن كان ليؤمنا بالصفات، يعني يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالتخفيف، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أما الناس فليخفف، وهو صلى الله عليه وسلم يؤمهم بالصفات يعني في الفجر. فهذا يدل على أن هذا هو الذي يريده، هو التخفيف الذي يريده النبي صلى الله عليه وسلم. والصفات كم وجه؟
7 أوجه، وآياتها يعني قريب 200، يعني 180 أو 182 آية، ولكنها قصيرة الآيات، ولكن 7 أوجه يقرأ النبي صلى الله عليه وسلم فيه في صلاة الفجر. وفي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وهل أتى على الإنسان حين من الدهر. فهذا هديه صلى الله عليه وسلم في صلاة الفجر. وقد أخبرني أحد كبار السن يقول: كنا صغارا وشبابا نفرح بيوم الجمعة لأن أقصر الإمام يقرأ هل أتى والسجدة، فيكون أقصر من سائر الأيام. الله المستعان. اليوم من يقرأ بهل أتى إلا القليل من الأئمة، وينبغي للأئمة أن يحيوا هذه السنة. وقد سمعت أحد طلبة العلم يقول: صليت في مسجد الفجر فلم يكن الإمام موجود فقدموني، وكانت ليلة الجمعة، فقرأت بهم السجدة وهل أتى، فلما أنهيت الصلاة وتفرق الناس وكان في رجل كبير في السن طاعن ناداني، فأتيت سلمت عليه، فقلت لما ناداني: لا شك أنه سيعتب علي الإطالة. فيقول: فلما كلمني يقول خنقته العبرة وقال: يا بني والله لقد نسينا هذه السور التي كان يقرأها الناس من قبل. فهذا كله بسبب مخالفة الهدي النبوي، وإلا ينبغي على الأئمة أن يحيوا السنة. حتى قال الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: إن الأئمة ليس لهم الخيار في فعل السنة، بل يلزمون بفعل السنة. حتى قال رحمه الله: لو أن جماعة من جماعة المسلمين من جماعة المساجد ألزموا إمامهم أن يقرأ سورة السجدة وهل أتى فليقرأها، فإن كان لا يحفظها فليقرأها بالمصحف، يقرأها بالمصحف. واليوم يعني الله المستعان أكثر الناس لا يلزمون، بل إنهم ينكرون، وبعض الناس يقرأ سورة السجدة وينصفها نصفين، وهذا خطأ. وإنما ينبغي السنة أن يقرأ سورة السجدة وأيضا هل أتى، وليس المقصود بالقراءة السجدة أن يسجد كما يفهمه بعضهم، لا، لما في هاتين السورتين من المعاني العظيمة الجليلة التي ينبغي أن يذكر بها الناس في مثل هذا اليوم العظيم، يوم الجمعة، الذي هو قيام الساعة يكون في يوم الجمعة. ونصب قرآن الفجر في قوله وقرآن الفجر لكونه معطوفا على الصلاة، يعني وأقم الصلاة وأقم أيضا قرآن الفجر، أو قيل منصوب على الإغراء، يعني فعليك بقرآن الفجر. وقوله إن قرآن الفجر كان مشهودا يعني تشهده الملائكة، تشهده ملائكة الليل وملائكة النهار، كما روى البخاري قال: فضل صلاة الجميع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل صلاة الجميع على صلاة الواحد 25 درجة، وتجتمع ملائكة الليل وملائكة النهار في صلاة الفجر. ويقول أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم قرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ونقف على قول الله عز وجل: ومن الليل فتهجد به نافلة لك، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.